السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير كاملين. الله ينجيكم وينجينا من الامراض يا ارحم الراحمين، وينجي وليداتنا ووليداتكم يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفه وبغيت نتشاركها معكم، اللي هي بوزروق. بوزروق سميتو بلاصوص ديالو بالقامه ديالو. اليوم ان شاء الله غادي نشاركو معكم وغادي نعطيكم المقادير ديالو. عندي هنا في العطريه عندي الملحه والهريسه، وعندي الربيع والمعدنوس، قزبور المعدنوس، وشويه ديال الكرفس ضروري من الكرفس، وعندي واحد الرز ديال الثومه محكوكه، وعندي هنا العطريه ديال الحوت، وجوج وريقات ديال سيدنا موسى، وعندي هنا الزيتون مقطع، وعندي هنا الحامض مصير. اللي ما عندهاش سميتو اللي عندها الزيتون احمر ديرو، انا عندي غير هذا غادي نرافقو معها. وعندي هنا واحد الربعه ديال البوزروق منقي ومغسول، وعندي هنا لاصوص مطيشه، جوج مطيشات محكوكين، وعندي زيت العود. بسم الله. غادي ناخذ هاد الكاسرونه غنديروا فيها هذاك الربيع والثومه ودوك الوريقات، الملحه غنديروا واحد شويه حتى من بعد حيت الهريسه مالحه، وندير هاد العطريه هادي، وندير الزيت واحد 3 المعالق ديال الزيت العود. دابا غادي ندير هادشي باش يتقلى، باش يتشحر هاد لاصوص ديالنا، وعاده باش نزيدو عليه سميتو نزيدو عليه بوزروق. هانتوما غنجيبو فوق البوطه وغادي نخليو هاد لاصوص حتى تشحر مزيان. بعد ما تشحرات لينا لاصوص ديالنا، دابا غادي ناخذوا هاد البوزروق، فاكهه من فواكه البحر، غنرميوه نخلطوه مزيان مع ديك لاصوص. صافي دابا غادي نخليوه يطيب غير بشويه، غنقصوا عليه العافيه ونخليوه حتى يطيب ان شاء الله ونتلاقاو. هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق اللي درت معكم ديال البوزروق. ها هو درته في طبيصلات وزوقته بالحمض المصير وشويه ديال الزيتون. على فكره اللي بغات دير ليها مطيشه ديال الحك ديرو، انا ما كنديرهاش. رافقنا بواحد طويجين ديال الكفته ديال السرديل ومطيشه وشويه ديال الزعلوك والرز ديال الشلاطه ديال الروز مع الطون والزيتون. وهادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم هادشي هذا، هاد الوجيبه اللي درت. كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم وتعجبكم هاد الطريقه هذه. قبل ما تخرجوا ما تنسوش ديروا لايك وتابوناو عندي في القناه وبارطاجيو هاد الوصفه مع احبابكم. كنشكركم كاملين المتتبعين ديالي كاملين واحد واحد في داخل المغرب وخارج المغرب. كنتمنى لكم الصحه والسلامه والله ينجيكم من هاد الامراض يا ارحم الراحمين. والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم.